السلام عليكم مشاهدي الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، وصفه جديده ان شاء الله تنال اعجابكم. قبل ما نقول الوصفه ما تنساونيش ديما كنقولها لكم باللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم وتفعيل الجرس باش يجيكم كل جديد، وخليو لي كومونتير زوين، ودخلوا عندي للقناه ديالي. اللي مازال ما عمرو دخل القناه ديالي يدخل ويشترك معايا ويدير لايك ويفعل الجرس باش يجيه كل جديد ديال الفيديوهات اللي كندير. شجعوني ومرحبا بالناس القدام والجداد اللي دخلوا عندي، بارك الله فيكم. كنشكركم بزاف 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 على التشجيعات ديالكم. اليوم جيتكم بواحد الوصفه زوينه بزاف بزاف. هو كريم زوين زوين زوين، ما نكذبش عليكم، يعني راه عيا ما نشكر. نتوما غادي تشوفوه دابا. هذا الكريم فن وزوين بزاف بزاف، كيعالج التسبغات والتجاعيد والكلف واثار ديال حب الشباب. ماسك زوين بزاف بزاف، كيعالج البشره الجافه وجميع البشرات، يعني لا الجافه ولا الدهنيه. يعني زوين بزاف بزاف. ديروا هذا الماسك، راه كيرطب الوجه. وصفه رائعه بزاف بزاف. نبداو على بركه الله ونشوفوا المكونات. اول مكون هو خيزو ولا الجزر كما كتشوفوا بجوج، والمايزينا، نشا الذره. غادي نديرو معلقه، ها هي معلقه. من بعد نديرو زيت الكوك كما كتشوفوا، ها هي عندي زيت الكوك وعندي زيت السمسم. اللي ما عندوش هاد الزيوت اما يدير زيت الزيتون ولا يدير زيت لافوكا. هادو هما المكونات. كما قلت لكم البنات العيالات، راه الجزر هاد الكريم هذا راه زوين. راه كيديروا دي ماسك كيتباعوا غاليين بزاف بزاف، وعلاش حنا ما نحضروش بيدينا بمكونات بسيطه وكنعرفوا اش كنديروا؟ يلا نبداو على بركه الله. كما كتشوفوا انا شديت هاد الجزر، حكيته مزيان مزيان كما كتشوفوا هو محكوك. ومن بعد غادي نعصرو. هانتوما شوفوا، حكيته غادي تحكوا بالحكاكه. ومن بعد غادي نعصرو، ندير الصفايه ديالي وكاسرونه ديالي ونعصر. هانتوما شوفوا. من بعد ما عصرنا هاد الجزر ولا خيزو كما كتشوفوا، هو العصير ديال الخيزو، كنصفيوه مزيان ونزيدوا عليه معلقه ديال مايزينا ولا دقيق الذره. ها نتوما، ونبداو نحركوا هاد الشيء حتى يذوب هاد النشا في هاد العصير. نبداو نحركوا مزيان، نحركوا حتى ونديروا فوق النار تكون مهيله حتى يعقد. بعد ما درنا فوق النار مهيله، ونبداو نحركوا حتى يعقد مزيان مزيان ونحطوه. وديك الساعه غادي نرجع لكم. بعد ما عقد هذا الخليط ديالنا كما كتشوفوا هانتوما، جا زوين. وغادي نديرو في هذه القريعه هذه، هذا الحك هذا ديال الدجاج، لان غادي نديروه في الثلاجه. هانتوما من بعد نديرو معلقه صغيره ديال زيت الكوك او زيت جوز الهند. ها هي كما كتشوفوا، انا عندي باقيه حيت هي كتجمد هاد الزيت هذه ديال الكوك. من بعد نديرو زيت السمسم، نديرو واحد حتى هي معلقه صغيره. كما قلت لكم، اللي ما عندوش يدير زيت ديال افوكا ولا زيت الزيتون. هانتوما شوفوا. ومن بعد نخلط هادشي كامل غيتخلط. كما كتشوفوا ها هو الكريم ديالنا واجد. كما قلت لكم هذا الكريم راه زوين للتسبغات والكلف وحب الشباب ولا البشره الجافه، حتى البشره الدهنيه زوين ليها. يعني وصفه رائعه بزاف بزاف، وكتغذي البشره الجافه. يعني مو غدي راه قلت لكم، راه هذا الماسك هذا راه كيتباع غالي بزاف. الا جيتو تشريوه
كتشريوه بواحد الثمن باهظ بزاف. اللهم صاوبوه نتوما في الدار وقادوه لراسكم. يعني ها نتوما غير جزر وزيت السمسم وزيت الكوك ولا زيت الزيتون ولا زيت لافوكا اللي عندكم، ديروها ها نتوما كما كتشوفوا، ديروا معاها النشا، ديروها فوق النار طبخ شويه، من بعد تزيدوا لها داك الزيوت. يعني هاد المكونات ساهلين ويعني ما غير مكلفين. ديما انا كندير لكم الوصفات الغير مكلفين. وبالنسبه هاد الوصفه هذه راه قلت لكم رائعه بزاف بزاف، مغذيه للبشره. وكما كنقول لكم حتى الجزر الا بغيتو تحكوه تاخذوا داك الماء ديالو وديروه مع العسل وديروه للحاجبان ديالكم، حتى هو راه مغذي للحاجبين. ولا بغيتو ديروه غير هكا، ديروه تشدوه وتعصروه، تشدوا داك الماء ديال الجزر وديروا معاه العسل وديروه على وجهكم كامل، حتى هو كيسد داك المسامات وكيغذي البشره. يعني الانسان اللي كيكون ناقص من الفيتامينات في البشره ديالو، هذا راه مغذي، هذا راه مغذي للبشره وزوين بزاف بزاف. الناس كيكثروا منه لانه مزيان حتى النظر، العينين، مزيان ثاني الامعاء، الخيزو مزيان للسرطان. يعني عنده فوائد كثيره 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 بزاف بزاف. وهذا الكريم ليلي ديروه بالليل لان فيه الزيوت، ديروه بالليل وديروه على الاقل 2 سوايع ولا ساعه ولا، وغسلوه. راه كيطرد البشره زوينه كما قلت لكم، والبشره كتولي كتعطي واحد اللمعان ورطبه، كتولي رطبه. خصوصا الناس اللي عندهم داك التشققات في وقت البرد، كيتشقق لهم البشره ديالهم ولا كتنشف لهم البشره ديالهم. هذا راه زوين بزاف بزاف. كنتمنى ينال اعجابكم وديروه راه بغير مكلف. كما كنقول لكم دائما، ما تنساونيش باللايكات ديالكم، التشجيعات ديالكم وتفعيل الجرس، وبارطاجيو هذا الفيديو، وبارطاجيو لي الفيديو ديالي كاملين، راه الوصفات زوينين اللي عندي. وشجعوني وعطوني دعم وباش نزيد حتى انا ان شاء الله نكمل في هذه الوصفات. وكنشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والتشجيعات ديالكم. والى اللقاء، الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.